السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي شهوة سكر. نتمنى تكونوا بألف صحة وعافية. والفيديو اليوم كله شهوات لذيذة واقتصادية سهلة وسريعة وداكشي اللي يبغي خاطرك. هاد الشهوات هادو كاملين يقدروا يبقاو في الثلاجة شحال ما بغيتي، باش هكذا كتفاداي التعب في رمضان وكتخلي وقيت العبادة ديالك. غادي نوجدوا هاد المملحات هادو كيجيو رائعين. عجينة قطنية ممكن انك تخدمي بها بزاف ديال المملحات وحشوة اكثر من رائعة. هنا غادي نديرو هاد لي باغيت هادو اولا لي ميني باغيت، غادي نعمروهم بواحد الحشوة اكثر من رائعة. وغادي نديرو هاد الشوربة هادي الصينية لذيذة بزاف واقتصادية، ما فيهاش نهائيا بزاف ديال الكروفيت، تقريبا غير 100 غرام. غادي ديري شوربة اكثر من رائعة. وبسم الله على بركة الله غادي نبداو بالعجين. كناخذ تقريبا كيلو ديال الدقيق، كندير فيه معلقه كبيره ديال الخميره، كنزيد عليها شويه ديال السكر تقريبا معلقه صغيره، كنزيد معلقه ديال الملحه تكون وافيه. غادي نزيد كذلك كاس ديال الحليب يكون دافي ونخويوه في جهه الخميره باش هكذا يطلعها لنا. كنزيد نص كاس ديال الزيت. غادي نزيد كذلك زوج ديال البيضات يكونوا متوسطين. من بعد كناخذ 2 كيسان ديال الماء يكونوا دافين وغادي نحط العجين يتعجن لي حتى كترجع العجينه مطاطيه. هنا كنبقى كنشوف العجينه الا خاصها الماء، ضروري ما كنزيدوا لها الماء. خاصني العجينه ديالي تجي الاستيك بحال العجينه ديال البريوش، باش هكذا كتجي طريه كتجي مفشفشه كتجي قطنيه. نتمنى انكم تجربوها باش تعرفوني الا من كندوي. المهم انا خليتها تقريبا 10 ديال الدقائق كتعجن حتى كنتحصل على هذا القوام هذا، واحد العجينه اللي الاستيك ومرخوفه كتلصق في اليدين. ولكن ما تخافوش منها، غادي نوريكم كيفاش تعاملوا مع العجينه باش يخرج لكم البريوش ديالكم طري وهشيش. هنا غادي نغطيوها ونخليوها تخمر تقريبا واحد نص ساعه، وغادي ندوز باش غادي نوجد باقي التحضيرات. وكيف ما قلت لكم راه كل شيء سهل كيوجد يعني في ساعه وكتمشي كتبقى لك يعني النهار كامل خاوي. اكثر حاجه سهله هي ديك الشربه هذيك كتوجد في 10 دقائق، يعني حتى تبقى 10 دقائق على الاذان وتقدري توجديها. هنا كيف ما كتشوفوا العجينه خمرات، فغادي نديرها فوق سطح العمل مباشره. كنرش عليها شويه ديال الدقيق باش كيعاونني انني نتعامل معها. من بعد كنبقى كندغازيها اولا نخرج لها هذيك الغازات هذيك بهذا الشكل اللي كتشوفوا حتى كترجع العجينه كيف ما كنقولوا ما كتلصقش بزاف. كنتعامل معها بهذا الشكل هذا وانا كنرش الدقيق وانا كنلولبها بهذا الشكل حتى كتعطيني واحد العجينه اللي طريه ولكن ما كتلصقش في اليدين. نكمل بهذا الشكل هذا ونقطع العجينه كويرات صغيره، ضروري انه يكونوا قد بعضهم باش هكذا كتجينا كل حاجه قد بعضها. كنستمر بهذا الشكل هذا حتى كنقطعهم كاملين. من بعد كناخذهم كنلولبهم في يديا بهذا الشكل عادي بحال كنصايب شي كريسات ديال الخبز. كلشي المغاربه كيعرفوا يلولبوا العجين بهذا الشكل هذا. كندير الدقيق في سطح العمل باش ما يلصقوش وكنكملهم كاملين كيف ما كتشوفوا حتى كنكمل الكميه كامله. وندوز باش غادي نوريكم كيفاش نشكلوا لي باغيت وكيفاش نشكلوا هذوك لي باغيت نتاع الجبن والكريفات كيجيو زوينين بزاف. بالنسبه للحشوه ديال هذوك لي باغيت راه واخا تعمرهم غير بلا صوص والجبن ما كيجيو لذاذ بزاف لان العجينه اصلا كتجي لذيذه بزاف. كناخد واحد الدائره كنقادها بهذا الشكل هذا بيضاوي. من بعد كنبدا كنتنيها بهذا الشكل هذا وكنقرصها في الاخير باش ما كتحلش. من بعد كنديرها في اللاطه ديال الفران كيف ما كتشوفوا باسهل طريقه. كتحاولوا انكم تسوسوا هذاك الزائد ديال الدقيق باش هكذا ما يتحرق لكمش في الفران. كنقادوهم في الصينيه ديال الفران وحده بعيده على وحده حيت كيف ما كتعرفوا غادي يخمروا ويقدروا يتلاصقوا لكم. كنقاد بهذا الشكل هذا. هانتوما الفيديو راه شارح نفسه اسهل طريقه. نتوما ممكن انكم ديروهم صغر من هكذا فكيجيو مملحات صغار. انا اختاريت انهم يكونوا متوسطين باش صافي اللي يهز وحده ما يزيدش. صافي كملتهم كاملين ومن بعد غادي ندوزو باش نوريكم الطريقه ديال لي باغيت اللي اكثر من رائعين. كيجي قلبهم كامل بالفرماج كيجيو لذاذ. هنا سرحتها دائريه بهذا الشكل هذا وعندي شويه ديال الفرماج ايضا. صافي كنبقى كنقاد هكذا على شكل ديال قرصه كنجمعها ومن بعد كنقادها بهذا الشكل هذا حتى كترجع لي بيضاويه الشكل. هانتوما كتشوفوا كنفض هذيك الدقيق ما نخليوهش نهائيا باش ما يتحرقش في الفران. كناخذ الخبيزه الثانيه كنقادها بهذا الشكل هذا كنعمر لها قلبها بالفرماج
وكنجمعها بحال شي كموسه، يعني بحال كتجمعوا شي كموسه، ولكن من بعد كتحاولوا تجمعوها بيضاويه هكذا بهذا الشكل هذا، وكتقادوا لها الجنيبات صافي. كتسوسو الدقيق وكتصفوهم في اللاطه. هنا انا راه ما كنخدمش بالوحده بوحده، غير كنوريكم هذه هي الطريقه باش كنخدم. كنقاد حدايا كاع العجينات وكنعمرهم في دقه، كنجمعهم في دقه هكذا، كنسربي كندير كميه كبيره. خصوصا الا كانوا لي كوموند فحاولوا انكم تخدموا هكذا دفعه واحده، ما ديروش بالوحده بالوحده. صافي استمريت بهذا الشكل هذا حتى كملتهم. من بعد غادي نقادهم في اللاطه وغادي نوريكم كيفاش كنخرجوا منهم قوارب اللي كيجيو زوينين بزاف. هانتوما كتشوفوا ضروري من ورق الخبز اولا ورق الطهي، واذا ما توفرش فدهينه ديال الزيت راه كافيه. بالنسبه لي باغيت فدهنتهم بشويه ديال البيض والحليب باش كيلصق لي عليهم النوا بافو اولا الخشخاش. كندهنوهم كاملين يعني مزيان بهذا الشكل هذا. من بعد كنديروا عليهم هذاك الخشخاش، ممكن انكم ديروا الزنجلان اولا اي حاجه توفرت عندكم. من بعد كنشرطهم بالموس بالطريقه اللي غادي تشوفوا باش كيجيو زوينين في الشكل من نخرجوهم من الفران. هادشي كامل كنديروه قبل ما يخمروا، يعني كندهنوهم وكنرشوا عليهم الخشخاش ونشرطوهم قبل ما يخمروا. من بعد كنحطوهم في واحد البليصه اللي تكون دافيه باش هكذا كنعاونوهم انهم يخمروا. كنخليوهم تقريبا 20 دقيقه كيخمروا. من بعد كنطيبوهم في فران سخون على 180 درجه المده اللي يطيبوا لنا وكنخرجوهم. بالنسبه لي باكيت حتى هما قبل ما يخمروا كنشرطوهم هكذا بالموس يكون ماضي. من بعد كندخلوا يدينا وكنحاولوا نقادوا هذيك لا فورم ديال الباطو بهذا الشكل هذا. طريقه ولا اسهل. هانتوما كتشوفوا راه سهله بزاف، دغيا كيوجدوا. تقريبا الوقت اللي خديته هو الوقت ديال الفيديو، يعني راه كلشي سهل، حتى الحشوات ما كياخذوش وقت، يعني كلشي سهل وسريع. من بعد كناخذ صلصه الطماطم ديال البيتزا، تكون عندكم اي صلصه ديال البيتزا موجدينها من قبل اولا الجاهزه. كنديروا تقريبا واحد المعلقه في الوسط وكنقادوها بهذا الشكل هذا. انا اختاريت انني ندير فيهم غير الكروفيت، ممكن انكم ديروا اي حشوه، ممكن انكم ديروا كفته مشحره، ممكن انكم ديروا الدجاج مشحر، ممكن انكم ديروا غير الفلافل. المهم هذيك القضيه ديال الحشوه كتبقى اختياريه، المهم هو انكم ديروا العجين بهذا الشكل لان كيعطي النص ديال البنه. من بعد ما كندير لهم بهذا الشكل هذا غادي ندخلهم الفران تاعهم على 180 درجه. كنخليهم يتحمروا بلا ما ندير لهم الفرماج من الفوق. بعد ما كيتحمروا لي مزيان غادي نوريكم الطريقه كيفاش حتى فاش كندخلهم الفران. هنا راني دهنت لهم الجناب بالبيض باش غادي ندير لهم حتى هما شويه ديال الخشخاش. بالنسبه كيف ما قلت لكم الفران حتى كيتحمروا لكم مزيان عاد كتخرجوهم وهما سخان، كديروا عليهم الفرماج باش ما كيتحرقش داك الفرماج وكتخليوه يذوب عليهم. غادي نكمل بهذه الطريقه وغادي نوريكم كيفاش غادي تتعاملوا معهم في الطياب باش ما يتحرق لكمش الفرماج وكيبقى هكذاك سايح ومطاطي. لي باغيت ديالي ها هما من بعد ما خمروا كيتضاعف الحجم ديالهم، كندخلهم يطيبوا وكنخرجهم كيجيو هشاش. ما نقول لكمش كيفاش كيجيو، راه زوينين حتى يعني كابريوش، يعني هكذا مع الشكلاط يتكالوا مع اي حاجه حلوه كيجيو لذاذ بزاف. خلاص مع المملحات راه كيجيو زوينين. بالنسبه لي باغيت ها هما كنحمرهم مزيان، عاد كنضيف الجبن كيف ما قلت لكم. هادشي راه في الفران درتو صافي. هنا كيكونوا واجدين للتقديم. اذا كنتو يعني طيبتوهم في الصباح فممكن انكم تسخنوهم هادي قبل ما تقدموهم. هنا كيجيو يعني كما كنقولوا غارقين بالجبن من الداخل، واحد اللذه كتجي فيهم ما نوصفها لكمش. كيجيو زوينين بزاف وهشاش، غادي يعجبوا الكبير والصغير. كنتمنى انكم تجربوهم وكيتواتاو مع هذيك الشوربه اللي غادي نحضروا، بما انه هي حتى هي بالمذاق السمك. هنا غادي ناخذ الحشوه ديال لي باكيت. فكندير الجزر اللي محكوك سلقته شويه وحكيته، كنزيد عليه واحد المعلقه ديال المايونيز وملحه والبزار. البطاطا حتى هي مسلوقه ومعستها كنزيد عليها المايونيز ملحه والبزار شويه ديال القزبر ومعدنوس. صافي كنخلطها حتى هي بهذا الشكل هذا ونخليها على جنب. كناخذ واحد 2 علب ديال الطون كنديرهم في شي اناء، كنحاول اني نصفي لهم الزيت. من بعد كنمعسهم حتى هما، يعني كنخلطهم يكونوا متجانسين وكنخليهم على جنب. هنا اختاريت ان الموني كامل يكون بالحوت ديال هاد الفطور هذا.
باش كيجي يعني كلشي متكامل وكلشي يعني كيف ما كنقولوا متشابه. شوفوا لي باغيت ما شاء الله كي كيجيو من الداخل. اختاريت هذا الخص هذا باش كيعطي واحد الشكل وحتى مذاق زوين. كنديرها هكذا على الطول، من بعد كندير لها واحد الدهنه ديال الطون. نتوما ديروا الكميه اللي بغيتو. هنا كنزيد عليها شويه ديال الجزر، كيجي منسم هذاك خيزو، كيجي لذيذ من كيتخلطوا هاد المكونات. وحنا المغاربه معروفين بالبوكاديوس. كنحماقوا عليه. كنزيد البطاطا وكنحطهم على جنب. من بعد قبل ما تقدموهم كتزيدوا لهم شويه الطون من الفوق، كتزيدوا لهم الجبن المحكوك وكتقدموهم بالصحه والراحه. احسن حاجه ممكن انكم تجربوها، خفاف بزاف وغادي يوكلوكم الخضر، لان بزاف ديال الناس كيبعدوا من الخضره في رمضان. هاد لي ساندويتش غادي يوكلوكم الخضر، كيجيو لذاذ بزاف. غادي ندوز هنا باش نوجد هذيك الشوربه ديال 10 دقائق اللي قلت لكم، واقتصاديه بزاف. كندير شويه ديال الزبده، كنزيد عليها لي كروفيت مقطعين غير شويه. انا راه 100 غرام شويه درتو في الاول، قليته مع الزبده باش يطلق النسمه ديالو، والباقي كنرميه هكذاك حبوب يعني من ملي تقرب طيب الشوربه. هنا هذا اللي قليته كنحيدو وكنضيف الخضر اللي كتشوفوا، الكورجات، البصله، الكرم اولا المكور مقطع، خيزو مقطع، شويه ديال السكينجبير ما تحكوهش طري، غير قطعوه، وشويه ديال الثومه. صافي كنحطوا هاد الخضر كاملين. وهذاك السكينجبير كنأكد عليكم ما تحكوش، ضروري انكم تقطعوه باش كتلقاو هذوك الطريفات هذوك عاطين ديك البنه. كنزيد الملحه والابزار فقط، وكنزيد شويه ديال الشامبينيون. انا تعمدت انني نوريكم شحال، راه غير شويه باش كيعطي حتى هو ديك النكهه ديالو. نقليهم كاملين مزيان في ديك الزبده حتى كيدبالوا. من بعد كنمرق عليهم وكنغطيهم ونخليهم يطيبوا 10 ديال الدقائق. وكنبدا كندورهم بالدقيق والماء، تقريبا 2 معالق ديال الدقيق خلطتهم مع واحد الكاس ديال الماء. كندورهم بهذا الشكل هذا، كنخليهم حتى كيطيب هذاك الدقيق. واذا تكونات لكم الكشكوشه ديال الدقيق فوق الشربه فضروري ما انكم تحيدوها. هنا من بعد ما كيطيبوا لي تماما كنرجع هذاك الكروفيت اللي حيدته صافي، وكنخليها حتى لوقت التقديم. تهلاو فراسكم بزاف، متنساونيش بجد.